السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هنعاودنا ولينا من مطبخ أم مروان للطبخ بطريقة سهلة وسريعة التحضير. اليوم على بركة الرحمن راح ندير لكم لي زامبورغر ولا الهامبرغر اللي يحبوه كاع دراري، ميم الكبار يحبوه. اول حاجه واش نسحقوا لو بان همبرغر، وبيان نطيبوه في الدار وبيان نشريوه حاضر كاين. نسحقوا هذا النوع تاع لو فرomاج، نسحقوا دي فريت شلاضه دو لا سالاد، نسحقوا البصل لي زونيون، نسحقوا لا طوماطيش مقطعه دي رونديل. هاد لو فرomاج بيان سور نسحق فرomاج بلون، وبلا ما ننساو هاد لا فيوند هاشي درت لها الملح وفلفل كحل ودرتها دي رونديل. دوك نوريكم كيفاش درتها دي رونديل وشويتها في المقله. وهاد لا صوص بيان سور مع لا مايونيز، هادو كل واحد كيفاش يحب يدير. والهريسه نوري لكم كيفاش ندير هاد لا فيوند هاشي. هادو نجيب بابي سيلوفان نحطو هكذا، ومن بعد نسقمو هكذايا بيان هكذايا في البابي هذاك، في لو فيلم اليمونتير بلوتو. نعاود نردو هكذا، ونجيب كاس تكون القطر تاعو ابوبري كيما الحبه تاع الهامبرغر هكذا، وندير هكذا اي جابوي هذه وحده ونزيد الدوزيام. انا وجدت ديجا هادوما جوست باش نوري لكم كيفاش درتهم مدورين. فوالا هكذا ونسقمهم بيان سور، والمقله تاعي راهي تسخن، نسقمهم هكذايا باش يجوني كامل نفس المقياس. دوك نبداو على طريقه التحضير على بركه الله. فوالا انا ديجا وجدت. اول حاجه هاوليك لو بان همبرغر تاعنا هكذا، باش يبان لكم كلش. فوالا هاوليك نحلو بيان سور بالموس هذاك تاع المنشار. ناخذ لو فرomاج بلون تاعنا هاوليك تارتيني، ناخذ هكذا كميه ونديرها هكذا، بلوس نديرو لي زانغريديون البنان بلوس يجي لامبورغر بنين. على فان نحبو نبريسيوه ولا ما حبيناش ما نبريسيوهش هكذا. فوالا نتارتينيو القاعده تاع لامبورغر ماشي الفوقاني. فوالا هكذا. على بالكم اليوم نهار الاخر تاع الاختبارات تاع الابتدائي، صافي راني مصروعه شويه، الوغ قلت ندير لهم حاجه سهله وخفيفه وبيان سور يحبوها. فوالا هكذايا. انا هاني وجدت لي زي تارتيني كامل، ومن بعد فوالا هكذا ناخذ كميه تاع لي فريت هكذا، نحطهم بيان هكذايا. نزيد ندير معاكم حبيبات باسكو انا فريمون ندير اون كونتيتي اوني نومبرو، وحبه وحده ما تكفيهمش، الوغ ندير اون بون كونتيتي. وحبيبات غير معاكم باش تشوفوا الطريقه، واللي يحب يزيد اي انغريديون يزيدو. باغ اكزومبل يحب يدير الكاشير، يحب يدير جو سي با، كل واحد واش يحب ولادو. نديرو هانيك هادوك الحبات الخبيزات تاع لا فيوند هاشي من الفوق. فوالا هادوني طيبتهم قدامكم هامليك هكذا. نزيد هنا وحده وهنا وحده
نديرو بيسك سخون نديرو فوقو هذاك لو فرomage تاع ساندويتش هكذا باش يذوب. نزيدو دوزيام فوالا. كي نديرو لو فرomage فوق حاجه سخونه يذوب لنا. وكما قلت لكم اللي يحب يبريسيه بلا باغي يبريسيه، واللي يحب ياكلو هكذاك ياكلو. فوالا هامليك نديرو ورقات تاع شلاضه. لازم نخيروهم باش يديو لنا كاع المساحه تاع الهمبرغر. انا غسلتهم ودوك نخير معكم، ولا سيفون نقصلهم ما كاش مشكل. فوالا هكذا. هاد المره راني الخبز لو بان همبرغر درتو من قبل، مي لا بروشين فوا ان شاء الله نحضروا معكم. ندير اون رونديل تاع لا طوماط. على بالكم بلي الدراري ما يحبوش البصل لي زونيون، الوغ في هاد لي غوسيت كيما هادو نكلخولهم نديرو لهم لي رونديل هكذا خفاف. لازم ياكلوه لازم، باسكو سي ان انتيبيوتيك ناتوريل. فوالا هكذا. ونزيدو لا طوماط بيان سور. ان شاء الله راكم تشوفوا والله العظيم غير سي فاسيل. انا ديجا نصرحت اليوم نهار الاخر تاع الاختبارات طحت كاو، الوغ هذا واش يسلك قلت نشارك معكم لا غوسيت ميم لي مامون اللي عياو يديروا لا ميم شوز. هاوليك لامبرغر تاعنا نردلو الجهه الفوقانيه ديالو اي فوالا. هاوليك ما كاش اسهل من هذا. هاوليك نردلو اوب هذه غلط هكذا. فوالا هكذا. وهذا هاوليك هكذايا. هاوليك قدامكم شفتوا ما شدنا ني وقت ني والو. بوغ لي صوص انايا ندير معكم هكذا، مي جو سوي سور بلي كل واحد واش يحب يدير. كاين اللي ما يحبش يدير لا صوص، مي نديرو هكذا هم بزاف. اللي ما يحبش لا صوص ما يديرش. كاين اللي يحب لا مايونيز يدير لا مايونيز، الهريسه سي او شوا. هاوليك لامبرغر تاعنا واجد. دوك نوريه لكم في صحن التقديم ومن بعد نتلاقاو. Et voilà, hamlik les hamburgers tana. Je les ai accompagnés avec un peu de frites, des olives noires, un peu de sauce. بصحتكم وبصحتنا معكم. ان شاء الله تجربوهم وتعطوني رايكم فيهم. Et à la prochaine ان شاء الله. Faites-moi like et abonnez-vous à ma chaîne. على بالي طولت شويه من الله غالب، انا مع الاختبارات. ربي ينجح وليداتنا مع وليداتكم ان شاء الله. À la prochaine ان شاء الله. بصحتكم.